السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ميسة جزبة من شركة The Construct كسفيرة للروس. بهذا الفيديو رح نتعرف على البيزك كونسبتس بالروس. شو هي أهم النقط الرئيسية رح نتعرف عليها بهذا الفيديو؟ شو هي بنية ملفات اللانش فايل بالروس؟ شو يعني لانش فايل؟ شو يعني باكجز؟ كيف أنا بقدر بنشئ ملف روس؟ مثلا بقدر اكتبه بلغة البايثون أو بقدر اكتبه بلغة C++. فهذا الشيء طبعا للغة المفضلة عندي. فبهذا الفيديو رح اكتب الأكواد الموجودة بلغة البايثون. رح نتعرف كمان على نقط مهمة أساسية مثل النودز، parameter server والenvironment variable. أهم نقطة كمان هي الروس كور. نشوف في عندي أنا على يسار الشاشة روبوت. هذا الروبوت هو التيرتل بوت. هذا الروبوت موجود لحتى أقدر لما نفذ التعليمات شوف الروبوت كيف عم يستجيب لتنفيذ هاي التعليمات. خلونا نبدأ. بداية أول أنا عم بشوف أي روبوت فأول شيء بيخطر على بالي هو كيف ممكن حرك هذا الروبوت. فحتى أنا أحرك الروبوت لازم أكتب برنامج. هذا البرنامج بكتبه بلغة الروس بعدين بنفذه. ولكن الروس اعتمدت باكج. هذا الباكج هو لتحريك الروبوت عبر أزرار الكيبورد. فنحن مجرد رح نعمل execute أو تنفيذ لهذا الباكج الموجود عندي. فبنفذ التعليمة اللي هي موجودة عندي إياها هون. رح نكتب التعليمة وبعدين نشرح شو يعني هاي التعليمة. روس launch space turtle bot underscore طلب. رح أعطيه تاب. دائما زر التاب هو بيعمل لي الأوتو كومبليت. كيبورد رح أعطيه كي بي ورح أعطيه تاب يكمل التعليمة تماما. دوت لانش رح أعطي انتر لحتى يعمل اكزيكيوت لهي التعليمة. انتر. بنشوف انه صار في عندي تنفيذ لهي التعليمة. بيفتح عندي هاي الواجهة. هاي الواجهة بيقول لي فيها عندك عبارة عن 9 أزرار للتحكم بحركة الروبوت. فمثلا عندي الآي هو لحتى يمشي الروبوت فورورد للأمام. فخلونا نضغط على زر الآي. شوف إنه الروبوت عم يتحرك فورورد. أو ممكن أضغط على الكاما فنشوف إنه الروبوت بيتحرك عندي باكورد أو للخلف. ممكن أضغط على المفتاح الجاي لحتى يفتل عندي الروبوت بعكس عقارب الساعة. أو ممكن على L فرح يدور عندي مع عقارب الساعة. أو ممكن مثلا أتحكم بالسرعات الخطية أو الزاوية. فممكن زيد السرعة الخطية عن طريق مفتاح W أو نقص السرعة الخطية عن طريق X. ممكن زيد السرعة الزاوية عن طريق E أو نقصها عن طريق C. ممكن أتحكم بالروبوت بهذا الشكل وبكل بساطة. فلحتى أنهي هاي الواجهة الموجودة عندي ممكن أضغط على Ctrl C فبنشوف إنه هذا البرنامج توقف عندي. طيب التعليمة هاي نفذناها شو عملت؟ شو هي؟ فبضغط السهم الأعلى بالكيبورد لحتى ترجع تطالع لي التعليمة السابقة اللي نفذناها. بنشوف عندي روس لانش. هاي التعليمة روس لانش مجرد أنا ما كان عندي أي ملف بالروس أو أي بروجرام بالروس أنا بحاجة إنه أعمل له تنفيذ أو execute لازم حط تعليمة الروس لانش. معناتها أي بروجرام بالروس أنا بحاجة نفذه لازم حط أول تعليمة هي تعليمة الروس لانش. سبيس. تاني بارامتر شو هو اسم الباكج. اسم الباكج. فمثلا أنا عندي هون باكج للتحريك اسمها turtle bot طلب. اللي بعده بمرر له اسم اللانش فايل. اسم اللانش فايل. نحن قلنا شو إنه turtle bot طلب هي عبارة عن باكج. ولكن شو بنية الباكج؟ شو هي مكونات الباكج؟ فخلونا نعمل انتقال للباكج لحتى نشوف شو مكونات الباكج. فممكن اضغط على تعليمة روس cd
روس CD لحتى تنقلني من مسار لمسار تاني، يعني تماثل تعليمة CD بنظام اللينكس. فروس CD turtle رح أعطي تاب دوت underscore تلب، رح أعطيه تاب يكمل التعليمة. تمام. فبنشوف لما ضغطنا على انتر انا صرت داخل الباكج اللي هو turtle bot تلب. لحتى اعرض ما داخل هذا الباكج او شو هي المكونات اللي داخله فبضغط علامة ls او list يعني، فبشوف في عندي عدد من المجلدات وعدد من الملفات. ففي عندي 4 مجلدات أو 4 ملفات أساسية بأي باكج مفروض تكون موجودة جواته. أول شيء هو ال SRC السورس كود. السورس كود هو بيحوي على الأكواد الأساسية للباكج. يعني قلنا أنه أنا مثلا عندي رح أكتب الكود بلغة البايثون، فالكود اللي رح أكتبه بلغة البايثون من المفروض يكون داخل ال SRC. شوف عندي تاني ملف هو اللانش. اللانش فولدر هو بيحوي في داخله على اللانش فايل، وطبعا نحن بدون ما يكون في عندي لانش فايل ما بقدر أعمل execute لأي تعليمة. شي تاني مهم عندي cmakelist.txt. شو الغاية منها؟ هي بتحوي على تعليمات تعطي الروس إنه كيف الكومبايليشن رح يتم. شيء كمان مهم الباكج.xml. شو بيحوي؟ بيحوي على معلومات عن شو هي الباكج، مين الكاتبة، وشو هي الديبندنسيز أو شو هي الملفات التابعة لهاي الباكج. معناتها تعرفنا إنه الباكج في إلى 4 أجزاء أساسية. خلونا مثلا ننتقل لأول جزء اللي هو اللانش. فلحتى انتقل على اللانش بضغط على cd launch، رح أعطي تاب لحتى يعمل لي auto complete enter. فحتى أعرض شو داخل اللانش ls enter. شوف عندي في فايلين، واحد cbb وواحد .launch. فلحتى أنا أعرض ما داخل هذا الملف بكتب nano space keyboard underscore تلب، مفروض يكمل لي هو .launch. تمام. أنا كتبت نانو. شو يعني نانو؟ نانو إنه افتح لي هذا الملف اللي مثلا أعطيتك اسمه بعد النانو مباشرة بإديتر. فأول ما فتحت اللانش فايل بشوف في عندي 2 tags أساسية، 2 important tags. الفيرست تاج هو اللانش. نشوف في عندي بأول سطر فتحت التاج الخاص باللانش، بآخر سطر سكرت التاج الخاص باللانش. ثاني تاج مهم هو تاج النود. تاج النود دائما لازم نمرر له 4 بارامترات أساسية. أول بارامتر أساسي لازم نمرر له إياه هو اسم الباكج. فشفنا هون عندي الباكج اسمها turtle bot تلب، فأول بارامتر مررت له إياه هو اسم هذا الباكج. ثاني شيء التايب أو نوع. نحن ذكرنا انه انا الكود كتبته بلغة البايثون، وانه مفروض هذا الكود اللي انا كتبته بلغة البايثون يكون موجود داخل ملف CRC. هذا الملف هلأ بنشوف نتأكد انه هل هو فعلا موجود ضمن ملف CRC ولا لا، وطبعا امتداده .py لانه هو مكتوب بلغة البايثون. بنشوف ثالث بارامتر عم نمرر له اياه هو النود او هو اسم هاي النود. الخيار الرابع عندي هو الاوتبوت، أنا وين بدي أعرض هاي النتائج، فأنا بدي أعرضها على السكرين. فبشوف عندي بارامترات هون scale linear و scale angular، فهدول حاليا ما بيهموني، فما في داعي هلا نحكي عليهم. بالفترات اللاحقة نتعرف عليهم بشكل مفصل. فلحتى أنا سكر هذا ملف النانو بضغط على Ctrl X، فبشوف سكر عندي.
نحن قلنا رح نتأكد إذا كان فعلا ملف البايثون موجود ضمن ملف CRC ولا لا، فممكن انتقل SRC. فلحتى انتقل SRC بضغط على، نحن وين هلأ حاليا؟ ضمن اللانش. فلحتى ارجع ستيب لورا بضغط cd space دوت حط انتر. فبشوف انا رجعت خطوة للخلف. فحاليا بدي انتقل لملف SRC، فبضغط cd src انتر. فبشوف توجهت لداخل ملف SRC، بضغط على تعليمة ls لحتى تعرض لي مكونات. ففعلا شوف انه ملف البايثون او ملف البايثون هو بيحوي على الكود الاساسي موجود ضمن SRC. شفنا لحد هلا شو هي مكونات الباكج، شو بتحوي الباكج، تعرفنا على كل شق بالمكونات، وشفنا بتعليمة الروس لانش انه انا قمت بتنفيذ الباكج او الكود اللي داخل هذا الباكج. ولكن في حال اذا كان انا بدي كون باكج خاص فيني للروبوت اللي عندي اياه كون له باكج، فبهالحالة انا مفروض علي انه انشئ باكج خاص فيني. شلون بنشئ باكج؟ لازم دائما لإنشاء الباكج تتواجد بمسار محدد. هذا المسار المحدد اسمه كاتكين وركسبيس. شو هو الكاتكين وركسبيس؟ هو عبارة عن مسار موجود عندي على الكمبيوتر بخص ملفات أو بخص الباكجز اللي أنا كونتهم. في طبعا باكجز والأكواد اللي أنا كاتبتهم بخصوص مثلا مثل ما قلنا الروبوت اللي عندي إياه. ولكن نحن قبل ما نحكي عن المسار أو عن إنشاء الملفات أو إنشاء الباكجات، كيف أو شو هو الباكج؟ شو معناتها كلمة باكج بالروس؟ الباكج هو اللي بيضم بداخله أكواد الروس. معناتها الباكج هو اللي بيضم بداخله أكواد الروس. فمثلا أنا عندي باكج بخص خوارزمية سلام، عندي باكج تاني بخص مثل ما شفنا كود التحريك. ولكن الروس مقسمة هدول الأكواد كل كود فيهم لباكج. فلما بفتح شوف إنه هي مقسمة لعدة باكجات، فهذا الشيء بيساعدني بعملية تنظيم ملفات الروس. تماما. فقلنا نحن إذا بدي أنشئ باكج مفروض تواجد داخل الكاتكين ورك سبيس. الكاتكين ورك سبيس للاختصار بيقولوا لها كاتكين _WS. فنحن خلينا نتأكد هل الكاتكين WS موجود عندي ولا لا. فأنا بعمل cd لحتى ارجع على هون، بضغط على تعليمة ls لحتى استعرض الملفات الموجودين عندي على هون. فبشوف فعلا انه الكاتكين _workspace موجودة عندي. لحتى انتقل عليها بضغط تعليمة cd كاتكين وراح اعطي تاب لحتى يكمل. تمام. فحاليا انا صرت داخل كاتكين وركسبيس. نحن لازم انشئ الباكج، ولكن انشاء الباكج صحيح ضمن الكاتكين وركسبيس، ولكن بالذات داخل SRC. فرح شوف هل فعلا SRC موجود ضمن الكاتكين وركسبيس ولا لا. فبضغط تعليمة ls، شوف انه فعلا عندي SRC. فحتى انتقل على SRC بضغط cd src. فهون هذا الملف أو هذا المكان المناسب لحتى كون الباكج. لحتى أتأكد إنه أنا فعلا وصلت على المسار الصح ولا لا، فبضغط تعليمة pwd path working directory، فبضغط enter. فبشوف أنا بالباث هون user كاتكين _ws/src. فأنا هذا المكان تماما مضبوط لحتى أنشئ فيه الباكج. لحتى أنشئ الباكج في عندي تعليمة معينة. شو هي التعليمة؟ هي catkin _create _ pkg
space. فالتعليمة شو هي؟ كاتكين underscore create underscore pkg. شو بمرر له؟ مرر له اسم الباكج. فأنا بدي أنشئ هون باكج، شو ما بدي أنا بسميه. فعلى الفرض أنا بدي أسمي الباكج عندي هون my pkg، سميته my package. بعدين شو لازم مرر له لهذا الباكج؟ لازم مرر له التبعيات. شو يعني التبعيات؟ يعني فرضا أنا هون الباكج بدي أكتبه، أو الأكواد اللي بداخل هذا الباكج بدي أكتبها بلغة البايثون، فبكتب روس py. في حال شخص ثاني راد فممكن يكتبها بلغة C، فممكن يكتب روسي pv. تمام. فبنشوف إنه تنشأ عندي الباكج بشكل تمام، ونشوف هون إنه الباكج صار موجود عندي. خليني أعمل له استعراض للملفات اللي بداخله. بنشوف في عندي src cmakelist.txt package.xml، ولكن هالمكونات الثلاثة ناقصهم مكون واحد من المكونات الهامة اللي احنا ذكرناهم، وكان هو كان اللانش فولدر. فما موجود عندي اللانش فولدر، بعمل له إنشاء بشكل يدوي. فوقف هون بقول له new folder. هذا new folder شو بسميه؟ بسميه launch. تمام. معناتها أنا هون صار في عندي الأربع مكونات الأساسية للباكج، ولكن حاليا هذا الباكج هو عبارة عن باكج فارغ ما بيأدي أي وظيفة، فقط أنشأنا باكج. نحن هلأ عملنا باكج ضميناه للباكجات الأساسية الموجودة بروس. لحتى أتأكد فعلا هو انضم للباكجات الأساسية الموجودة بروس، بضغط على تعليمة روس باك ليست. هاي التعليمة روس باك ليست لحتى تعرض لي شو هي الباكجات الموجودة بروس. بضغط على انتر، فبشوف عرض لي جميع الباكجات الموجودة عندي بروس، ولكن ما معقول تطلع بين هالكم الهائل من الباكجات مع الباكج اللي أنا أنشأته. فلازم أعمل فلترة لهي النتائج. كيف بعمل فلترة للنتائج؟ نفس التعليمة السابقة، ولكن بحط خط grep. شو اسم الباكج اللي سميته my pkg. معناتها في حال أنا بدي فلتر النتائج قل له ما تبحث لي عن كل شيء، فقط بحث لي عن my pkg. فرح أعطيه انتر. شوف فعلا إنه my pkg هو موجود بضمن باكجات الروس بالمسار الموجود عندي إياهم. فحاليا أنشأنا باكج، تأكدنا من مكونات هذا الباكج شو هي، استعرضنا هذا الباكج هل هو موجود بالنظام ولا لا، وبعدين عملنا فلترة مشان ما يبحث بجميع ملفات النظام. نحن قلنا أنه أنشأنا باكج فارغ، فخلينا نعطي لهذا الباكج كود أو مهمة معينة يقوم فيها. فرح نكتب أول برنامج اللي هو my first program. خلونا نضغط على الكود الموجود عندي نشوف. في عندي أنا هون عبارة عن كود جاهز. رح أنسخ هذا الكود، حطه وين إن الكود المكتوب بلغة البايثون لازم يكون موجود ضمن ال src. فايل new file، حط Ctrl+V، فلصقت الكود الموجود عندي. نشوف إنه الكود هذا مكون من 4 أسطر. مكون هذا الكود من 4 أسطر. شو هي الأسطر المكون منها؟ نشوف أول سطر هاشتاج إشارة تعجب user pin inf python. هذا السطر هو سطر مهم جدا. ليش؟ لأنه هذا السطر بيعلم نظام الروس إنه هذا الكود مكتوب بلغة البايثون،
فشرط إذا أنا بدي أكتب أي ملف أو أي كود بلغة البايثون من المفروض إنه يكون هذا السطر موجود عندي. السطر اللي بعده الإمبورت ROS.py هو عبارة عن تضمين لمكتبة البايثون ضمن نظام الروس. السطر الرابع rospy.inch_node op1 هون عبارة عن تعريف لعقدة. هاي اللعقدة أطلقنا عليها اسم op1. السطر الأخير هو عبارة عن print أو طباعة للجملة موجودة ضمن اللاين. نرجع نعطي تصغير للشاشة ونعمل save لهذا الكود الموجود عندي. فلو بدي احفظه وين بحفظه؟ بحفظه ضمن src. بدي مثلا سميه my underscore first program my first program حط له enter. فنحن هون كونا ملف الكود صار موجود ضمن CRC. إذا بضغط عليه بشوفه صار موجود، ولكن أنا ما ممكن نفذ هذا الكود في حال ما كان موجود عندي ملف اللانش. فبهالحالة لازم اتوجه لللانش فولدر وأنشئ بشكل يدوي اللانش فايل. بضغط فايل نيو فايل. فبدل أنا ما اكتب المكونات اللي كانت بداخل اللانش فايل فممكن أعمل نسخ للمكونات اللي كانت موجودة ضمن الكود السابق اللي عملنا له execute. خلينا نشوف وين كانت موجودة عندي. هاي هي. فعم بعمل Ctrl C Ctrl V. فقلنا البارامتر والريماب هدول حاليا ما بيلزموني، بكون بمسحهم. خليني أعمل تكبير. تماما. فالنود أول بارامتر قلنا شو هو بنمرره هو اسم الباكج. الباكج أنا شو سميته؟ سميته my underscore pkg. هيك سميناه. تاني شي شو هو؟ هو الملف التنفيذي اللي هو مثلا كتبناه بلغة البايثون. يعني لازم وين شوفوا ضمن CRC. شو سميته؟ سميته my first program. هون خليني روح انسخ الاسم عشان ما يصير في عندي أي مشكلة في الاسم. ولكن هون لما نحن سمينا الملف شو نسينا نحط الامتداد. رح ارجع اعمل له f2.py. نسينا نحط الامتداد لهذا الملف. تمام. my first program.py. تاني شي شو قلنا اسم النود. شو كنا مسمين النود؟ خلينا نشوف هون شو سميناها. سمينا النود op1. رح انسخ هذا الاسم عشان ما نعبي مشكلة capital و small letter. نروح على name نلصق. تمام. الاوتبوت انا بدي اعرض على سكرين. سكرنا التاج الخاص بالنود، سكرنا التاج الخاص باللانش. هيك بيكون عندي اللانش فايل انتهى. بحط فبدي احفظه. طبعا بدي احفظه باسم my launch دوت ما ننسى الامتداد دوت launch. بعطي سيف. تمام. فخليني ارجع اصغر الشاشة. حاليا صار عندي الملف هو ملف جاهز، ممكن اعمل له execute ما في اي مشاكل. فكيف بعمل execute لهذا الملف؟ شو هي التعليمة كانت؟ ROS launch. فبكتب ROS launch space. شو بمرر له؟ مرر له اسم الباكج. شو قلنا اسم الباكج عندي اياها كانت؟ my underscore pkg.
سبيس شو بعطي بعدها؟ اسم اللانش فايل. شو سمينا نحن؟ my underscore launch dot launch. رح أعمل لها انتر لحتى تنفذ هاي التعليم، ونشوف شو هو الخرج اللي رح يطلع منه. انتر. أوبس، أعطاني خطأ. can't launch node of type my package my first program.py can't locate node. هذا الخطأ بيتواجد عندي بسبب صلاحيات ملف الكود أو الملف اللي هو بامتداد .py هي صلاحيات محدودة. شو يعني صلاحيات محدودة أو شو يعني كلمة صلاحيات؟ خليني أتوجه لملف src وشوف شو هي صلاحيات .py. فأنا موجودة هلأ ضمن src، بستعرض شو في جواته. فيه الماي باكج، بعمل cd my وخليه تاب مشان هو يكمل. فوين هلا صرت أنا؟ ضمن ماي باكج. بدي أتوجه كمان لل src. أنا وين صرت حاليا؟ صرت حاليا بال ماي باكج ضمن ال src. بعمل ls لأستعرض الملفات الموجودة عندي my first underscore program. مفروض أنا أعرف شو هي صلاحيات هذا الملف. لحتى أعرف صلاحيات هذا الملف بكتب التعليمة التالية اللي هي ls space minus la. فبحط انتر وبشوف الملف اللي هو my first program.py في هون جنبه rw. هاي هي الصلاحيات. شو صلاحيات هذا الملف؟ هو فقط read and write. ما في تعليمات أو ما في خيار ما عنده صلاحية الإكزيكيوت. فأنا لازم ضيف لهذا الملف صلاحية الإكزيكيوت لحتى يقدر يتنفذ. كيف بقدر ضيف صلاحية الإكزيكيوت؟ عن طريق تعليمة change mode chmod change mode. نحن شو ناقص عنا؟ الإكزيكيوت. فبحط زائد x. لا، شو هو الملف؟ my underscore first تاب. تمام. فهلأ برجع بستعرض الصلاحيات من أول وجديد. بنشوف إنه لا، تغيرت. صار في عندي read و write و execute read و write و execute. فصار هلأ الملف ممكن تنفيذه. فخلونا نرجع نعمل لانش لهذا الملف نشوف رح يقدر يتنفذ ولا رح يعطينا يرجع ايرور. نجرب. هاي تعليمة الروس لانش رح اعمل لها انتر. ممتاز، شفنا انه اتنفذت عنا التعليمة بدون ما تعطيني مشاكل. شو هي النود؟ النود كان اسمها op1. شو عملت هاي op1؟ راحت طبعت لي جملة help me op1 Kinopi you are my only hope. ولكن طبعت هاي الجملة لمرة واحدة وبعدين ماتت، انتهت العقدة. طيب في حال أنا لا، كان بدي تستمر هاي العقدة بالطباعة ما توقف. فشو لازم أعمل؟ لازم أعدل الكود. لازم أحط جملة اللي هي أو التعليمة المسؤولة عن الطباعة، تعليمة print داخل حلقة while، داخل loop while. فممكن أجيب الكود الموجود عندي مباشرة نشرح تعليماته. هذا هو. تمام. فبعمل نسخ. أوكي. خلينا نكبر الشاشة مشان نشوف التعليمات بشكل واضح. هذا السطر حكينا عنه إنه هو مهم مشان يعرف لي الروس إنه هذا الكود مكتوب عندي بلغة البايثون. السطر الثاني حتى أضمن أو أقدر أستخدم توابع البايثون
بالرص. تاني شي هون عندي عم عرف عقدة، هاي العقدة هي اسمها OP1 أو عم عرف نود. هون بشوف في عنا صار في عندي سطر جديد هو الريت. يعني الريت هو المدة اللي عم يتأخر لحتى يبعث الرسالة. فهون عم له كل 2 يعني كل 2 هرتز، يعني كل نص ثانية ابعث لي تعليم أو اطبع لي تعليمة. وهون كان عندي إنه مسؤول عندي ضمن حلقة واي طباعة الجملة، فهون عم له كل نص ثانية روح اطبع لي هاي الجملة. حتى قلنا يتكرر طباعة الجملة لازم نحطها ضمن حلقة واي. فشو حلقة واي؟ عم تقول while not Rossby while is not shut down، معناتها مدام حلقة while ما حدا عطاها مقاطعة بالإيقاف يعني كنترول سي، رح تضل هاي الجملة مستمرة بالطباعة. رح نعطي فترة استراحة rate dot sleep لحتى يقوم بإعادة طباعة الجملة. هذا هو بكونه الكود. معناته شو لازم يعمل كود؟ لازم الكود هون يستمر بطباعة جملة help me إلا في حال عطيته مقاطعة كنترول سي بإيقاف هاي العقدة. راح نرجع نصغر الشاشة. تمام، نرجع ننفذ التعليمة من أول وجديد. نشوف أن الجملة مستمرة بالطباعة، ما زالت عم تنطبع عبر الزمن. تمام، نحن عم نقول عقدة عقدة. شو يعني عقدة؟ معنى كلمة عقدة بالرص هو البرنامج المسؤول عن تنفيذ المهمات. فمثلا أنا عندي عقدة مسؤولة عن تحريك المحركات بالروبوت. عندي حساس تاني مسؤول إنه بياخد قيمة من حساسات معينة، مثل مثلا حساس الانكودر. عقدة تانية لحساس الليزر بيقدر بياخد لي منها القيم. فنحن الشيء الأساسي موجود عنا بالرص هو العقد. معناتها العقد هي دائما مسؤولة عن تنفيذ البرامج أو مسؤولة عن مهمة معينة بتنفذها. حاليا بعد ما كتبنا اللانش فايل كتبنا الكود الأساسي ضمن ال SRC، يصفي علينا خطوة أخيرة لنكون أنهينا الباكج بشكل كامل، وهي خطوة الكومبايليشن. هل حتى أعمل كومبايليشن لهذا الباكج لازم أتواجد بالكاتكين وورك سبيس. معناتها بعمل cd كاتكين رح أعطي. تمام، فهون هذا المكان المناسب لحتى أنا أعمل compilation للباكج اللي عملته. فكيف بعمل compilation؟ عن طريق تعليمة catkin underscore make، بعطي enter. حاليا عم ننتظر لحتى ينهي الكومبايليشن، ولكن بنشوف انه بالكومبايليشن اخذ عندي فترة زمنية شوي كبيرة. ليش؟ لانه هون عم بيعمل كومبايليشن لجميع الباكج الموجودة عندي بالرص. فبدل ما انا اخليه يعمل لكل الباكجز الموجودة عندي بالرص، حاطيه تعليمة فقط اعمل كومبايليشن للباكج اللي انا محددت لك اياه وانا اللي عملته. فكيف ممكن أعمل هذا الشيء؟ مع التعليمة ممكن أعمل هالشيء عن طريق تعليمة نفسها الكاتكين ميك، ولكن في إلا my only أو only package with depth. كنترول. تمام، بعد ما أعطيه إنه only package with depth حدد له شو هي الباكج اللي أنا فقط بدي يعمل لي compilation لها. فأنا الباكج فقط اللي بدي يعمل لي compilation لها هي my package أو my pkg. فبنعطيه enter. بهالحالة لازم ياخد فترة زمنية أقل لأنه فقط عم بيعمل لباكج واحد.
تمام، حتى نشوف هون أخذ فترة زمنية شوي كبيرة. تماما، انتهينا. ننتقل لشغلة تانية مهمة بالروس، هي البارامتر سيرفر. شو يعني بارامتر سيرفر؟ مكان نستخدمه بروس لحتى نخزن البارامترات فيه. بارامترات مثل شو؟ مثل الكونفيجريشن، مثل بارامترات خاصة بحساسات معينة. بقدر أنا أخزن بارامترات أو أقدر أخذ البارامترات. فبشوف مثلا عندي تعليمات، خلينا نجرب روس بارام في خطأ بالسبيلينج. بارام list. اوكي، فبنشوف بيعطيني عدة خيارات. مثلا واحد من هالخيارات من البارامترات هو استخدام زمن simulation. ممكن نفذ التعليمات الجاية عنا وتشوفوا شو هو الخارج. ممكن كمان تنفذوا بنفسكم تمرين 1.9 كتجربة لكم. في عندي هون مبدأ أساسي مهم جدا، هو الروس كور. هو أهم مبدأ بالروس. الروس كور هو الروس ماستر، فهو بنعتبره الأب للنظام. هذا الأب هو اللي بيشرف على تنظيم العمليات للعقد. في حال كان عندي ما في روس كور، معناتها ما في أي عقدة رح تشتغل. معناتها لا، دائما لازم لما بلش بأي نظام رح اشتغله بروس مباشرة بحط تعليمة روس كور وبتركها تشتغل بالتيرمينال منفصلة. لحتى ليش؟ تنظم لي عمل بقية العقد. ولكن هون بالأكاديمي هن مضمنين تعليمة الروس كور ضمن نظامهم، فما في داعي أنا أحطها. شو مثل ما شفنا أنه أنا قدرت نفذ كل البرامج بدون تعليمة روس كور. ولكن في حال إذا أنتم كنتوا عم تشتغلوا بشكل منفصل على نظام لينوكس، نظام الروس، فأنتوا إجباري دائما كل ما رح تشتغلوا على نظام الروس مفروض منكم أنكم تحطوا روس كور. ننتقل على مبدأ تاني مهم بالروس، هو ال environment variable. ال environment variable هو مكان بيتواجد فيه كل ال variable المتعلقة بالنظام. فخلينا مثلا ننفذ التعليم الموجودة عندي هون. فنشوف عطاني عدد من الخيارات. هالخيارات في منهم عندي 2 مهمين جدا، اللي هو روس ماستر URI. هذا ليش مهم؟ في حال أنا كنت بدي أتواصل مع الروبوت عن طريق كمبيوتر، بدي أتواصل مع الروبوت، فكيف أتواصل معه؟ بعمل local host وبتواصل معه عن طريقه. هي شغلة مهمة أولى. الشغلة المهمة الثانية هي روس باكج باث. هذا المكان هو فيه جميع الباكج الخاصة بنظام الروس. مثل ما شفنا إنه إذا أنا ما كان عندي باكج فما ممكن أعمل أي إجراء أو أي برنامج ممكن نفذه. فالروس باكج هي شغلة مهمة بالروس. خلينا نستعرض أهم التعليمات اللي استعرضناهم اليوم. أول تعليمة هي الروس لانش. قلنا الروس لانش الغاية منها إنه أنفذ أي بروجرام موجود عندي بالروس. وقلنا البنية أو structure لهي التعليمة هي روس لانش، الباكج، اسم الباكج، بعدين اسم اللانش فايل. هاي أول تعليمة تعرفنا عليها. ثاني تعليمة هي إذا كان بدي أعرف شو هي الباكجات أو شو هي ليستة الباكجات الموجودة عندي بروس، فقلنا روس باك سبيس ليست تعرض لي كل شيء باكجات موجود عندي. في حال أنا بدي أعمل فلترة للنتائج فبحط روس باك سبيس ليست خط جريب وبعدها بكتب اسم الباكج اللي أنا عم دور عليه. بعدين تعرفنا مثلا على تعليمة الروس cd في حال أنا بدي أعمل change directory أو غير
الملف اللي أنا أو أغير الدايركتوري الموجودة فيه، غير المسار. شغلة تانية تعرفنا عليها هي ال PWD، هي تعليمة أساسا موجودة بنظام اللينكس، وقلنا هاي التعليمة لحتى تطلع لي شو هو أو شو هو الدايركتوري اللي أنا موجودة فيه. تعرفنا كمان على أنا عم بحكي عن الشغلات الخاصة بالروس طبعا. الروس نود ليست اللي هي تعرض لي شو عندي نودز أو شو عندي عقد حاليا عم تعمل لانش، أو شو هي عقد شغالة بالباك، شغالة بالخلفية بالباك جراوند. هذا كان كل شيء لهذا الفيديو. بتمنى إن شاء الله تكونوا استمتعتوا، تكونوا استفدتوا، أخذتوا فكرة لو كانت صغيرة عن الروس. طبعا في كتير شغلات ما حكينا عليهم بالروس، رح نتعرف عليهم إن شاء الله بالفيديوهات القادمة. وأي سؤال عم بستنى تعليقاتكم. شكرا كتير لكم، بالتوفيق.